انصدمت، والله العظيم انصدمت في خبر نشر في السياسة. الصبيح للسياسة: أصدرنا التعديل على نظامها الأساسي بناء على طلبها. الشؤون تمكن جمعية الإصلاح الاجتماعي من إنشاء جامعات والمساهمة في تطوير الإعلام ومناهج التربية. شلون؟ هل أصبحت جمعية الإصلاح وزارة حكومية؟ وافقت وزارة الشؤون الاجتماعية والعمل على تعديل النظام الأساسي لجمعية الإصلاح، متضمنا منها صلاحيات واسعة جدا كإنشاء المدارس والجامعات وتنفيذ المشاريع داخل وخارج البلاد، فضلا عن السماح لها بالتدخل في مناهج الشؤون والتربية والتعليم والإعلام. إن كان هذا الخبر صحيح فهذه طامة. يعني باكر تطلع لي جمعية ثقافية، جمعية إحياء التراث، جمعية سين، أنا بسوي جامعة وبتدخل في المناهج. يعني بتسوون لبنان؟ يعني الدولة تركت دورها في الإعلام وفي الأوقاف وفي التربية وتركتها لجمعيات لأفكارها وأهدافها في توجيه الشباب؟ أنا هذا الكلام أوجه اليوم إلى سمو رئيس مجلس الوزراء بالصباح. أعطوني سمو رئيس مجلس الوزراء. سمو الرئيس، أستحلفك بالله وأنت لك كل احترام وتقدير، إن صح هذا الخبر، واليوم لازم يكون بصباح في رد يا سمو الرئيس، أن يكون هناك رد من قبل الحكومة، إنما نشر في جريدة السياسة غير صحيح، لأنها يا سمو الرئيس بداية لتقسيم المجتمع، بداية إلى لبننة المجتمع. هذا أمر خطير لا يجب أن يمر مرور الكرام. يا رئيس مجلس الأمة، يا سمو رئيس مجلس الأمة، هذا المشروع خطير، أن نسمح لجمعيات النفع العام أصحاب التوجه الذي نجهله أن تتدخل في التعليم وفي الإعلام وفي المناهج. هذه مصيبة إلى تقسيم المجتمع. يا نواب الأمة، إن صح الخبر فهذه مصيبة. عدنا إلى لبننة وتفكيك المجتمع وتخلي الدولة عن مسؤولياتها، وهذا ما يجوز. ما نرضى كمجتمع أن نقسم. اليوم هناك جمعيات نجهل توجهها، هناك جمعيات تتلقى أوامرها من أناس نجهلهم. لا يجب أن يتدخلوا في عمل الدولة ولا سياسة الدولة ولا رؤية الدولة ولا منهج الدولة ولا عمل الدولة. كافي الاتحادات الطلبة، كافي ما يحصل من تقسيم شبابنا. اليوم ننادي أن تتدخل الدولة وتحاسب دعاة الفتنة والجمعيات اللي تنشر الفتنة. نأتي ونسلم جمعيات النفع العام التدخل في الإعلام والتدخل في المناهج. هذه مصيبة، هذه بداية نهاية الدولة. يا سمو الرئيس، يا سمو الرئيس، أرجو منك أن تتدخل. إن صح الخبر فهذه مصيبة يا سمو الرئيس. أتمنى منك صادقا، وأنت ابن الكويت، وأنت اللي تعشق تراب الكويت، وأنت اللي تحب شعب الكويت، إن كان هذا الخبر فهذه مصيبة سمو الرئيس. وراح نتابع، لأن اليوم هذا تخلي الدولة عن مسؤولياتها، وأتمنى أن لا يكون صحيح سمو الرئيس. شكرا لك.
أيضا وزير